صباح الخير، عاملين ايه؟ معاكم قناة أكلة بسيطة في مطبخي. ما تنسوش تشتركوا في القناة ولايك وشير. هنعمل مع بعض الكابوريا المشوية بالمستردة والليمون. في بعض الناس بتتضايق من الكابوريا ان بيكون فيها نسبة زفارة حتى لو مستوية كويس وكل حاجة فيها تمام، بس ده الطبيعي بتاعها عشان طبعا بتكون في قاع البحر هي والجمبري وبلح البحر، كل القشريات، وبالتالي بيكون فيها رمل حتى لو غسلاها كويس جدا. حلها الوحيد وهو النقع. تجيبي بولة تحطي فيها مية ساقعة من الحنفية وتنقعيها شوية، وقتها بقى هتشوفي المية لونها عامل ازاي والروايح اللي في قلب المية عاملة ازاي. لو ما عملناش كده الرواسب هتكون موجودة عندي في الشوربة اللي هتشربيها في السيفود وكده. يبقى لازم الجمبري والكابوريا وبلح البحر ننقعهم كويس عشان نتخلص من اي حاجة موجودة فيهم. الطريقة ان شاء الله هتكون سهلة وهتعجبكم بإذن الله. معايا البهارات: بهارات سمك، فلفل اسود، شطة، بابريكا، كمون، بودرة ثوم وملح. ومعايا كمان خضرة، بس طبعا ما تكتريش الخضرة عشان ما تتحرقش معاكي على الشواية، وثوم مفروم وعصير ليمون، وكمان مستردة، دي اهم حاجة في الوصفة بتاعتنا، وزيت وخل. ومعايا بقى خضار هنحطه كده فوق الوش: طماطم، بصل، فلفل الوان وفلفل اخضر. هجيب البولة احط فيها البهارات، وهنزل بعصير الليمون، وكمان بالخضرة بتاعتي والثوم المفروم، وتحطي كمان كرفس. الكرفس بيدي طعم حلو جدا. وهحط معلقة كبيرة كده من المستردة، وطبعا حسب الكمية اللي انت هتعمليها. وهحط شوية زيت، وكمان هنحط شوية الخل، وهنقلبهم بقى مع بعض. وهننزل بالكابوريا في التتبيله دي بتكون حلوه جدا، ريحتها وهميه. بصوا بيكون كده في حته في المكان دوت بتشيليها عشان بيكون موجود فيها اللي هو الكيس الرملي، فالافضل ان انتي تشيليها. هنقلب بقى الكابوريا مع التتبيله اللي عملناها. مش قادره اوصف لكم ريحتها عامله ازاي، بجد خطيره جدا. خلصت معايا بالشكل ده. جبت كده الجريلا بتاعتي، حطيت فيها شويه من الزيت، هوزع كده الزيت بالفرشة وهسيبه يسخن. اهم حاجة تسيبيه يسخن شوية. هبدأ انزل بالكابوريا. طريقة سهلة وهتعجبك جدا، وكمان تغيير. لو انتي بتعمليها على طول مسلوقة فده تغيير وهتكون احلى من المسلوقة بكتير. اتبقى كده معايا شوية من الصوص، حطيته كده في الكابوريا فوق الوش. هنبدأ ننزل بالخضار مقطع كده: بصل وفلفل الوان وطماطم، وكمان فلفل اخضر. بصوا كده هقلبها الناحية التانية، هي خلاص بدأت تستوي معايا. هي طبعا ما بتاخدش معاكي وقت خالص. اول ما بتاخد كده اللون الاورنج بتبدأي بقى تقلبيها الناحية التانية. ريحتها حلوة جدا، قلبة الدنيا بجد. كده خلصت معايا، قدمتها بقى في الطبق ده. الشكل النهائي للكابوريا المشوية بتاعتنا اللي عملناها. وطبعا كمان بتكون خفيفة جدا ولذيذة قوي. بألف هنا وشفا للي يجرب الأكلة والوصفة بتاعتنا النهاردة. وطبعا الكابوريا من الحاجات المفيدة جدا. يلا بقى اللي لسه ما جربهاش جربوها، ان شاء الله هتعجبكم قوي. قدمت معاها سمك كده مشوي، طبعا انا شويه في البيت، بيكون حلو جدا لما بشويه في البيت. وقدمت معاها رز ابيض وسلطه، وكمان كنت عامله شويه كابوريا مسلوقه. قلت ايه اخلي جوزي يقارن ما بين الاتنين، بس عجبتنا المشويه جدا. يلا بقى نقزقز الكابوريا، واشوفكم في فيديو جديد. مع الف سلامه.